غادي ندخل مباشرة في القضية ديال اليوم بدون مقدمات. القضية ديال اليوم كان واحد النهار تجانا واحد السيد مع الصباح بكري تقريبا شي 7 الصباح، هو واحد المواطن اللي براني على المنطقة، وجا باش يسجل الشكاية ديالو في إطار واحد الاعتداء تعرض ليه. التصريحات ديالو اش كيقول فيها؟ تيقول بانه هو براني من منطقه اللي بعيده من ديك المنطقه اللي وقع فيها هاد النزيله هادي، واكد بان راه جا لهاد البلاصه هادي واحد الدوار، واحد المنطقه فلاحيه، جا على اساس انه باش يجني واحد الغله كان شراها من عند مولاها، هو بياع وشرعي. قال لك ودي هاد النهار هذا، قال لك جيت من بلادي وجيت بوحدي، قال لك ودرت مع داك السيد اللي شريت من عنده الغله باش يشد لي الخدامه ويشد لي كاميو من المنطقه هنا. قال لك لحقاش انا ما كنعرفش الناس هنا، قال لك باش نجني هاد الغله اللي شريت، قال لك ونمشي. قال لك كنت وصلت تقريبا مع شي 4 الصباح، قال لك وقلت باش نتكا نرتاح شي شويه تين ديك 6، قال لك غنهرس النعاس. بينما كان هو متكي ناعس، للاسف غادي يخلط عليه واحد الشاب مجرم، قال لك كنت تقريبا في العشرينات من العمر ديالو، طويل القامه، قوي البنيه، البشره ديالو تقريبا سمراء، والشعر ديالو كحل، وما عندوش شي علامات خاصه اللي كتميزه. هادو هما المواصفات اللي عطانا على هذا المعني بالامر اللي تعدى عليه. قال لك كنت ناعس، قال لك ما كنتش ساد الباب ديال جهه الشيفون، قال لكم طلع الجيجان لحقاش كان البرد. قال لك ما حسيت تجا هذا السياد، هذا الشاب هذا، قال لك حل عليا الباب، قال لك وحط ليا، قال لك جنويه اللي هي كبيره ماشي جنويه صغيره، قال لك حطها ليا هنا، قال لي راه غادي تحرك ولا تهضر راه غندبحك. قال لك بدا كيدخل يدي وتيقلب ليا في جيابي، لقى عنده تقريبا واحد المبلغ مالي ديال تقريبا شي 10,000 ولا 20,000 درهم اللي كانت عنده، واكد بان لحسن الحظ انه ما هزش الفلوس، وكان معول حتى يجيب الخدامه ويبدا الجني عاد يمشي للبنكه باش يتيري. الحمد لله ما جابش معاه فلوس كثير وما كان غادي يدي عليه. هادشي علاش الانسان خصو يعرف بان تهز واحد مبلغ مالي كبير معاك هذاك خطر محدق وكتلعب بالعافيه. ما خصش الانسان يهز مبالغ ماليه معاه ويتنقل من منطقه لمنطقه. علاش؟ لحقاش تقدر تكون عرضه للسرقه ويمشي لك رزقك. ما كاين ما احسن تمشي طويل تهز باش غادي تقضي في الطريق، توصل ديك البلاصه تيري الفلوس وقضي غاراتك وسير. الهزان الفلوس كيجبد غالبله. هاد السيد تقريبا شي 20,000 درهم ولا ما عقلتش على المبلغ بالضبط، المهم بين 15,000 20,000 درهم، هادشي اللي كان بدون زياده ولا نقصان. وقال لك بان هادشي اللي مشى ليا، قال لك ما ضربني ما حتى حاجه، قال لك هز ليا جردني من داك الشيء، داك المبلغ اللي كان عندي في الحوزه ديالي. قال لك وبعد ما اشهر السلاح، قال لك انا ما بغيتش ندير شي رده الفعل. علاش؟ قال لك خوفا من الايذاء ديالو. قال لك لحقاش هذاك، قال لك وكان الحاله ديالو غير طبيعيه، قال لك عينيه مقلوبات والريحه ديال الشراب كتعطي منه. هذه كلها امور فصحنا عليها. واكد في الاخير بان كيجهل الهويه اللي ديال هذا المجرم لكونه ماشي غريب على المنطقه وما كيعرفش ابناء المنطقه. تسجلت هذه الشكايه، مجرد ما تسجلت بحال هذه الحالات هادو يتوجبوا على ضباط الشرطه القضائيه اللي تلقاو هذه الشكايه. خص بحال هذا النوع ديال الشكايات خص السرعه في التنقل، خص الانتقال يدار بسرعه، خصك تمشي لعين المكان. كما قال لنا هذا، قال لنا راه شارب، يعني ممكن نمشيو نلقاوه مازال شارب تما، مازال كيتصعصك تما في ديك المناطق، في ديك المنطقه اللي وقع فيها هذا المشكل. وكان عندنا يقين بان شكون اللي غادي يمشي لتما، ديك المنطقه معزوله شي شويه، ما كاينش اللي غادي يمشي. شكون اللي غيدير هادشي؟ شي واحد ولد البلاد، ولد داك الدوار، ما كاينش اللي غادي يزعم يمشي تما ويشرب وهادي ويدير داك الفعل الجرمي الا ولد الدوار. انتقلنا كما قلت لكم للدوار، درنا حملات تمشيطيه تما في جميع ارجاء ذاك الدوار، ولكن للاسف ما لقينا حتى شي واحد. تعاوننا، اتصلنا بالناس المتعاونين معنا،
اكدوا لنا بان ما فرصهم حتى شي حاجه، وهذا الحادث هذا مازال ما سمعوش به، لحقاش هادشي كما قلت لكم وقع في الصباح الباكر، مازال الناس ما فاقتش. وهذا الضحيه اللي وقع ليه هذا الشيء براني، ما كيعرفوش الناس باش يعيط في التليفون راه وقع ليا باش تدور الهضره ما دارتش، يعني حتى الناس ديال الدوار ما كانوش عارفين اش وقع. من خلال هاد الاوصاف اللي عطانا حاولنا نتواصلوا مع المتعاونين ديالنا، ملي ما عطاتش ديك الحملات التمشيطيه اللي درنا تمايا في الدوار ما عطات حتى نتيجه، تواصلنا مع الناس اللي كنعرفوهم، عاون السلطه المحليه تما، وقلنا لهم شكون اللي كتنطبق عليه هاد الاوصاف هذه، شكون اللي كتنطبق عليه. حتى واحد ما قدر يجزم بان شخص بعينه، ربما يكون فلان ربما يكون فلان، يعني ما كانش شي معلومه اللي هي دقيقه اللي نقدروا نعتمدوا عليها. ما يمكنش تعتمد على تخمينات ديال الناس، ربما يكون هذا وهذا وتبدا تجيب في الناس وتبدا تسخسخ فيهم، ما يمكنش. ملي استمعنا لهذا السيد وكملنا معاه الاجراءات القانونيه كامله، خلاص تعليمات النيابه العامه تعطتنا تعليمات من طرف احد النواب ديال السيد الوكيل العام بتعميق البحث قصد الوصول الى تحديد هويه الجاني. حقاش هنا الجاني معروف، واحد، السيد قال لنا واحد بوحده. هذا السيد هذا شدينا عنده التليفون لكل غايه مفيده، ربما نحتاجوه في اطوار البحث في شي مرحله من المراحل ديال البحث، لذلك خصنا نشدوا عنده التليفون ديالو، خصوصا وانه راه غريب على المنطقه ماشي من المنطقه. الحمد لله مشى واسيناه ومشى كمل ذاك النهار ديالو، الحمد لله ما تتاداش، جات في الفلوس ومشى كمل شغالاته، وكنا طلينا عليه في العشيه واش كملتي شغالاتك الامور، جنا ديك الغله ديالو مشى في حالته. المهم ازرناه ومشى، وبقى الدور ديالنا خصنا نوصلوا باش نشخصوا شكون هذا المجرم اللي دار هذه الحاله هذه وتعدى على هذا السيد. هنا بدينا كنخمو، درنا عده تحريات معمقه في اوساط الساكنه ديال الدوار، ولكن ما توصلناش شي نتيجه اللي تقدر تعاوننا في البحث ديالنا وتكشف لنا الحقيقه ديال الامور. لذلك حاولنا بعد تفكير عميق، قلنا كان عندنا تقريبا 5 ديال الشبان في ذاك الدوار، كنعرفوهم منحرفين، كنعرفوهم بان تاروا الانتباه ديال المصلحه ديالنا في عده مرات، ديما كيكونوا كندوروا تما كنلقاوهم راه كيتعسكوا بالليل ما كينعسوش، ووقت ما تلاقينا معاهم شارمين ولا كنجيبوهم، ولكن كتجيبوا كيبات عندك 48 ساعه كتقدموا تيخرج عاوتاني تلقاه يومين ولا 3 ايام من موراها تيعرف بان راه ديتي راه ما عندك ما دير ليه، راه غادي يمشي يبات يومين ولا 3 ايام وغادي يخرج، لا اقل ولا اكثر. غير كنا كنحاولوا باش نردعوهم بهذه القضيه هذه، لان الا جيتي تطلق ليهم وتخليهم ما تديش تلاقى معاه شاب وما تديش كيطغى، غادي يزيد درجه، راه في الدرجه غير ديال الشراب بوحده، ما ديتيش تلاقيتي معاه في الدوار بالليل في 2 الليل و3 الصباح ما ديتيش، يعني كتشجعو، غادي يزيد درجه اخرى، يزيد يشوف عاوتاني شي حاجه فوق الشراب، يتعرض للناس، يعني غيبدا يتطور. لذلك خص بحال هاد النماذج تلقاه بالليل، واخا نلقاه اليوم وغدا وبعده وبعد نديه، تنشوفوا شكون اللي يتقار، واش حنا ولا هما. هذه هي الاستراتيجيه ديالي وهذه هي السياسه ديالي خلال مساري المهني. قلت لهم كان واحد 5 كانوا معروفين ديال الشبان تما، درنا واحد الخطه، واش غادي تنجح لينا ولا ما غاديش تنجح لينا. درنا استدعاءات لهاد الناس وما مشيناش لعندهم، صيفطنا هاد الاستدعاءات لعون السلطه المحليه، وبالمناسبه الف شكر لاعوان السلطه المحليه على الخدمات ديالهم اللي كيسديوها للمجتمع. مشى عون السلطه في ذاك الدوار فرق عليهم كاملين دوك الاستدعاءات، وكانت الخطه ديالنا شنو هي؟ غادي نصيفطوا الاستدعاءات، هذا اللي داير موحاش غادي يبغي يجي، اللي داير فيهم ما غاديش يجي، اما اللي ما دايرش غادي يشد الاستدعاء غادي يجي يقول لك اش بغيتوني. حقاش ديما اللي كيكون في كرشو العجينه ديما كيدير الاحتياطات ديالو، ديما كيكون على أهبة. يعني الا كان شي واحد في هاد ال5 اللي ارتكب هاد الجريمه هادي وصيفطنا ليه استدعاء، راه بدون شك ما غيتقدمش، ما غيجيش. هذاك الشيء اللي وقع، جاو 3 2 ما جاوش، احنا غرضنا في واحد، حق السيد جزم في التصريحات ديالو بان يلاه واحد هو اللي كان. هاد 2 ما جاوش، هادوك الاخرين استمعنا ليهم في اطار هذا البحث، لحقاش ما يمكنش تستدعي الانسان وغادي يجي عندك المكتب ديالك وما تستمع ليه ما حتى شي حاجه، ما تخليش شي طراس، لا تراسابيليتي ضروري في هذه المسائل. اي واحد استدعيته يدخل الكارني ويدخل في صلب المحضر،
والتصريحات ديالو تكون مضمنه في المحضر. استمعنا لهم، فين كنتي النهار الفلاني، فين كنت، واش عندك شي علاقه؟ لا ما عنديش. تحرينا وتاكد من صحه الاقوال ديالهم بالارتكاز على استعمال الزمان ديالهم، ما بانتش عليهم شي تناقضات هاد الثلاثه هادو. المهم سولناهم على جوج اخرين، واش ما تعرفوا ودي انا مدابز معاه، ما تنهضرش مع هذاك، ما كنهضرش مع هذاك. المهم ما كيعطيوكش راس الخيط باش يسالي معك ويسد عليك البيبان، تقول دير مدابز معاه، ما بقاتش عندي معاه علاقه، واخا يكون تيهضر معاه، باش ما يعطيكش مجال وما يفتحلكش المجال باش تدخل معاه في شي امور اخرى باش تشد من عنده معلومات اخرى. لذلك كيديروا هذه السياسه باش يسد عليك البيبان. المهم هذيك سياستهم ولهم الحق في ذلك، وعندنا حتى حنا عده طرق قانونيه غادي نتبعوها باش نشوفوا واش الاقوال ديالهم صحيحه ولا ما صحيحاش. داكشي اللي درنا. المهم بان بان هاد الثلاثه هادو حتى واحد فيهم ما متورط، ما بانت عليه تناقضات، ما بان عليه كذوب، ما حتى شي حاجه. دار اتصال بالنيابه العامه قالت الاخلاء ديال السبيل ديالهم، مشاو في حالاتهم. بقاو هاد الجوج. قررنا واحد الصباح ما مشيناش لغد ليه، حقاش خصك ديما، حقاش مثلا كنا كنقولوا هاد الجوج غادي يبقاو رادين البال، ما جاوش صحابهم راه جاو، هما ما جاوش، غادي يبقاو رادين البال في ديك الليله. عطيناهم واحد جوج ليلات ولا حتى الليله الثالثه مع الصباح بكري ملي كتبدا الاوقات القانونيه ديال التفتيش، مشينا عندهم مع الصباح بكري. مشينا لقينا على الاول لقيناه، وكنا تفرقنا لجوج مجموعات، واحد المجموعه مشات عند واحد والمجموعه الاخرى مشات عند الثاني. هذاك الثاني كنت انا من بين العناصر اللي مشينا عنده، ما لقيناهش في الدار ديالو، وباه اكد لينا قال لي بغيتو تدخلوا تقلبوا ما كاين حتى شي مشكل، انا راه الاشاره ديال العداله وولدي راه ما كاينش في الدار، وراه تقريبا يومين ولا 3 ايام هذه ما باتش هنا في الدار. هنا واش مولف كيبات في الدار ولا ما كيباتش، هذه التصريحات هذه بطبيعه الحال ضمناها في المحضر ديال الاب ديالو. واش مولف كيبان قال لك اودي راه هذاك الوليد من نهار خرج من القرايه ما بغى يخدم معنا فلاحه، ما يبغي يدير حتى حاجه، تبلا ولا الكارو، المخدرات، الشراب، القرقوبي، راه حنا بروسنا محر علينا العيشه. قال لك ولكن مولف ديما كيدخل واخا في ساعات متاخره من الليل لوحده الجوج، قال لك ولكن يومين ولا 3 ايام راه ما جاش كاع في خطره، فينا هو الله اعلم. قال لك ربما تيمشي بعض المرات عند عمامو، تيمشي عند خوالو، تيمشي ساكنين بلايص اخرى، ربما يكون مشى عند شي واحد والاب ديالو كان طال عليه في الراس، قال كاع ما كنسول فيه، الا ما جاش بات من الخير. حقاش كاين هاد النماذج ديال الدراري اللي كيطلعوا لوالديهم في الراس بالمشاكل. لحقاش ديما الاباء تيبغيو ولادهم يكونوا احسن منهم، تيبغيو يشوفوهم في اعلى المراتب، في احسن المراتب، ولكن ملي ما تفلحش في الحياه ديالك وتولي كتجبد ليه المشاكل، بطبيعه الحال راه غادي يحقد عليك، وراه ما غاديش يبغي، وراه غادي تموقف منك. هذه امور طبيعيه وامور اللي خصنا نقبلوها، ويقبلوها هاد النماذج اللي كيخرجوا الطريق، تيخرجوا من القرايه ما يبغي يخدم، ما بغي يدير حتى حاجه، تيبغي يجلس ينعس حتى الوحده، والديه يعطيوه باش يشري كارو، العشيه يجي يحر العيشه على مو، الا كانت شي كموسه عندها تجبد منها ديك الفلوس اللي كانت خازنه باش يمشي يشري بهم البليه ديالو. للاسف كاين هاد النماذج، وللاسف كاين الوالدين اللي كيسيروهم في هاد النهج ديالهم. اما ما نعطيكش، ما كتخدمش ما نعطيكش، الا وكلتك وشربتك وقبلت عليك تنعس عندي في الدار بركه. اما باش نوفر لك شرابك ونوفر لك البليه ديالك لا، وانت ما خدام ما ردام، وانت كبير وتقدر تخدم وتقدر، يعني الشباب خصو يعرف هذه المسائل هذه. انا كنقولها وكنعاودها في لي فيديو. كتقرا راه تحت الرعايه ديال والديك، والديك مفروض عليهم باش يصرفوا عليك حتى لاخر نهار من القرايه ديالك. ما كملتيش قرايتك وخرجتي وصلتي 18 عام، راه خصك تخرج تمشي تقلب على شي حرفه تخدم. علاش؟ حقاش ما قريتيش. والديك ما غاديش يبقاو هازين في حياتهم كامله، هذه هي سنه الحياه. والديك مفروض عليهم الا كنتي كتقرا خصهم يصرفوا عليك. ما كتقراش توقفتي من القرا وبغيتي تقرا ما والو، خرجتي للزنقه، منك للزنقه خصك تحمل مسؤوليتك وتعطي اتساع لوالديك، والباب وسع من كتافك، تعطيهم اتساع يعيشوا في راحه، يعيشوا اخر ايامهم في راحه. ماشي الانسان كيولد وليدات باش يتعذب في اخر ايامه، الا غيتعذب اخ من دوك الوليدات ما عندي ما ندير بهم. خصك تمشي في حياتك. الشباب يوعى بهذه المسائل. راه الوالدين ماشي تيكرهوك، راه كتطلع عليهم في الراس، حاشا باش يكرهك. واش الام اللي ولدتك من كرشها وهزتك في كرشها 9 شهور غادي تكرهك؟ ما يمكنش باش تكرهك، ما يمكنش. راه الا كنتي ناجح في حياتك
ومحترم والديك ومقدرهم وكتقرا ومشيتي بخير وعلى خير في قرايتك وضمنتي مستقبلك وهذه، راه الوالدين غادي يفتخروا بك. وإلا خرجتي شمكار وكتكريسي بطبيعه الحال الوالدين غادي يكرهوك. هذه نتيجه اللي منطقيه خص الانسان يعرفها. نرجعوا للقصه ديالنا. القصه ديالنا كما قلت لكم هذاك الاخر ما لقيناش سمعنا الاب ديالو. الاب ديالو قال لك اودي هذاك طلع لي في الراس، ما كنسولش عليه كما قلت لكم بات ولا ما باتش. قلنا لي حاول باش تعلموا باش يمتثل. قلنا لكم اول لقاء غادي نتلاقى معاه واول فرصه واول مناسبه غنتلاقى معاه غنقول ليه راه جدارمي راه كيقلبوا عليك سير لعندهم خصك تمتثل. ومشينا في حالتنا وخلينا ليه بالاضافه الى ذلك واحد استدعاء كتابيه خليناها للاب ديالو. ومشينا التحقنا بالمجموعه الثانيه. المجموعه الثانيه لقاو هذاك الشاب اللي كيقلبوا عليه، استمعوا ليه، نفى جمله وتفصيلا اي علاقه عنده مع هذه النازله هذه. وباش ما نغفلش واحد القضيه ما ترتهاش، هذاك الشاب اللي كان سميتو كان عطانا، كنا بغينا نرتكزوا على الحوايج ديالو، واش لابس، واش سروال الجين، باش نسولوا الناس الدوار شكون البارح فهادو اللي معروفين خارجين الطريق في هاد الشباب كان لابس هاد الحوايج. ولكن للاسف كان لابس جلابه، وجلابه ما يمكنش تميز بها، لحقاش كان سهران الليل كامل كيطوح في الجنانات لابس جلابه، ويعني ما قدرش يتعرف على الملابس ديالو. لحقاش كون تعرف على الملابس ديالو غنرتكزوا عليها. نسولوا الاول الثاني، كاين المتعاونين ديالنا، كاين عون السلطه، شكون اللي كان لابس البارح سروال الجين واحد تريكو مزوق فيه الصفر والخضر والاحمر ولا هذه، كتعطي دوك المواصفات اللي عندك تقدر تعطي شي نتيجه. ولكن للاسف كان لابس جلابه. باش ما نكرش هذا باش ما نغفلش هذه النقطه انا ترتها. المهم نكملوا القصه ديالنا. هذاك السيد باش نعيطوا ليه باش يجي ما كانتش عنا، علاش؟ لحقاش ما كنلقاوش تناقضات عند شي واحد اللي سمعنا ليه كنتحكم استعمال الزمن، ما كنلقاوش عليه تناقضات، ما كنلقاوش عليه كذوب، يعني لا علاقه له بالنازله. وكنا معولين اي واحد بانت عليه تناقضات في التصريحات ديالو راه غادي نعيطوا لذاك الضحيه باش يجي نعرضوه عليه. هاد الاخر حتى هو قال لك لا والو، ما عندي حتى شي حاجه. تحققنا بالارتكاز على استعمال الزمن ديالو، مع فين مشى، منين جا، مع من تلاقاش، من ساعه دخل الدار، من ساعه نعاس، مع من تلاقى، الجزئيات البسيطه كنطرقوا ليها باش نخرجوا الكذوب على الانسان. ولكن ما لقينا عليه حتى شي حاجه. درنا الاتصال الله يعاون، بقى واحد، هذاك الواحد تقوات الشكوك عندنا ومن المحتمل يكون هو. وملي سولنا عليه ما بقاش رجع للدوار. مشينا رجعنا مور داكشي، سولنا الاب ديالو قال لك راه من ديك الساعه ما جاش عندي. سولنا الناس ديال الدوار ما بقاش كيبان، هز راسو. يعني كاين احتمال كبير بانه كاينه شكوك كبيره قويه بان الممكن يكون هذا هو اللي ارتكب هذه الجريمه هذه. وبدينا كنقلبوا كنسولوا، كنا دايرين متعاونين. قلنا لهم وقت ما شفتوه علمونا باش نجيو ليه. مادام ما بغاش يمتثل يعني عنده في راسو شي حاجه، وخوات الدوار يعني عنده في راسو شي حاجه. لحقاش ما يمكنش انسان بريء ما عنده حتى حاجه. راه كما قلت لكم كتستدعي تيقول لك انا اش حب الخاطر استدعيتوني انا موجود، كيجي كيمتثل. هذا ما امتثلش، وخوا الدار وخوا يعني حتى العاده ديالو اللي مولف كيتمشى بها في حياته كيعيش بها حياته بدلها. مولف تيعيش تينعس في دارهم ديما، واخا كيدخل معطل واخا هذه، ولكن دابا بدل العاده ديالو وخوا كاع في خطره. لذلك تقوت الشكوك ديالنا. من موراها ما بقاش كيبان في الدوار، داز تقريبا وكنا ما غافلينوش، ديما كنسولوا عليه. واحد النهار في واحد العشيه تجاو عندنا تقريبا 3 ديال الاشخاص ضحايا من السكان ديال نفس الدوار، كلهم تعرضوا لاعتراض السبيل وتجريد من الممتلكات اللي كانت في الحوزه ديالهم. يعني اعتراض السبيل متبوع بالسرقه تحت طائلات التهديد بواسطه السلاح الابيض. كاين اللي دالي 10,000، كاين اللي دالي 14,000، كل واحد شنو دالي واحد 3. وكان واحد فيهم قاوموا ضربوا بجنويه من هنا حتى لهنا قياس الخير. اللي ضربوا حنك ليه وجهه، مشى دار شهاده طبيه، جا عندنا. هذوك اللي ولا جاو ما جابوا لا شواهد طبيه لا والو. استمعنا ليهم، شكون قال لك راه فلان هذاك اللي كان هاز راسه. هو دار 3 الجرائم تقريبا ما كاملاش واحد الساعه المكانه، دار جرائم اخرى. يعني ولاو عنده 4 ديال الجرائم دابا من الممكن، لحقاش الاخرى من الممكن. وغادي تنكشف واحد الحقيقه، وللاسف هاد الظاهره كاينه ولاحظتها وعشتها.
هاد الجوج اللي جاو بدينا كنستمعوا لهم. اش دالك انت؟ اش هادي كنسجلوا لهم الشكايات ديالهم. عاد بداو هاد الناس يقول لك شوف شتي هذاك البيع والشراء اللي عندنا في الدوار تكريسه، راه هذا هو اللي كريسه دا ليه الفلوس. قلنا لهم علاش؟ ملي جينا كنسولوا تما في الدوار وسولناكم وما خلينا ما سولنا، علاش ما قلتوا لناش هاد القضيه هذه؟ وباش عرفتوه هو قال لك راه كان مروجها في الدوار وكان الفلوس جاب الفلوس كيتباهى فيها، وكان في حاله ديال ما كانش في كامل القوى العقليه ديالو، كان في اللاوعي، وقال لك راه كيستعمل، قال لك راه مزيان ما كيتعدى. وبالفعل كان عنده غير داك الشراب اللي لقاوه تيدور هذه، ما عمرو تورط في شي جريمه الا السكر العلني والعمومي، هادشي اللي كان عنده. علاش كنا كنشدوه؟ ما عمرو دار شي فعل اللي هو يدير شي واحد ولا يعترض شي واحد ولا يدخل لدار شي واحد ولا يتعدى على شي بنت، ولا هادشي عمرو تسجل عليه اول مره. قال لك اودي راه هو وراه كانت الفلوس وبينها للناس وراه دارت الهضره. قلنا له علاش ما قلتوش هادشي؟ علاش كتستروا عليه؟ وما قادين على صداع ما قادين. المهم استمعنا لهم، درنا الاتصال بالنيابه العامه، علمناها بهذه المستجدات، عاد تصنتنا للثاني واكدوا لنا هاد الجوج بان راه كاين واحد الثالث راه غادي يجي، راه هذاك تضرب. علاش تضرب؟ قال لك راه قاوموا، ما بغاش يخليه يقلب ليه جيابو وضربوا بالجنويه. المهم هاد الجوج مشاو، شدينا لهم الشكايات ديالهم، كل واحد قال واكدوا لنا بان فلان راه ولد الدوار وكنعرفوه معرفه تامه، لحقاش كبر معنا وكبرنا ببلاصه وحده، راه ما يمكنش باش يخفى علينا. شي شويه تقريبا شي ساعه ونص ولا بالفعل تيجي هذاك الضحيه الثالثه، تيجي كانت عنده لي بونسمون هنايا، شدينا عنده شهاده طبيه، كان عنده في الشهاده الطبيه الا ما خانتنيش الذاكره شي 50 يوم ولا اللي كانت عنده. استمعنا ليه في الشهاده، مضمن في الشهاده الطبيه مضمن بان راه عنده واحد التحنيكه في وجهه فيها تقريبا الا ما خانتنيش الذاكره شي 13 بوان سيتور، شي 13 غرزه اللي كانت فيها في وجهه، يعني جرحه كبيره. انا فاش استمعت ليه وخديت الاقوال ديالو ما غنرتكش على الشهاده الطبيه، لحقاش غندير المعاينه ديالي عليه بان هذاك الشخص اللي تقدم واش كيحمل شي جرح، شي اثار تعذيب، شي اثار تعنيف، شي هادي غادي ندير بان السيد راه يحمل جرح على مستوى الخد الايمن ديالو وعند فيه مثلا 13 غرزه. راه خصني نعينها بعينيه، ماشي غير حيت شتا بشهاده طبيه غادي نديرها تما بان عينت عليه، لا. وطلبت منه باش يهز فيها البونسمون، تعاوننا معاه تشت بالفعل راه كاينه عنده واحد التحنيكه في وجهه باش نتاكد، ماشي غير لقيتيها في شهاده طبيه ديرها تما، اللي خصك تعاينها بعينك. المعاينه هو ما عاينه ضابط الشرطه القضائيه بالعين المجرده، ما شافوا بداك الشيء اللي شاف بالعين المجرده. ما يمكنش نرتكز وندير بان عاينا عليه جرح غائر على مستوى هذه وما شتهاش. كاينه غير في الشهاده الطبيه. شكون اللي قال لك ديك الشهاده الطبيه صحيحه ولا ما صحيحاش؟ شكون اللي قال لك؟ يعني خص الانسان كله يتحمل المسؤوليه ديالو ويعرف اش كيدير. استمعنا لهذا السيد حتى هو اش كيقول في التصريحات ديالو، راه كان جاي في الطريق غادي للدار ديالو، قال لك فائده به تعرض ليا هاد المجرم اللي من الدوار، قال لك اللي كنعرفوا حق المعرفه، قال لك كان في حالات سكر جد متقدمه، كان مغيب، قال كنقول لي نعاد الشيطان فلان، ولد فلان راه كنعرفوك، راه حنا ولاد الدوار. قال لك تيقول لي انا غرقت والله ما نسقل شي واحد فيكم، والله اللي طحت في هذا النهار حتى نحيد ليه اللي عنده. قال لك راه ما خليتوش يقلب ليا، قاومته. قال لك ديك الساعه فاش قاومته هز الجنويه وضربته. هذا خطا. وبالمناسبه كان فتح قوسين وكان وجه رساله للاخوان والاخوات باش يكون الانسان في شي موقف بحال هذا، الله يستر والله ينجيكم كاملين، ما تحاولش تقاوم، لحقاش هذاك مجرم، هذاك مجرم داير في الغرض ديالو خص يدي لك داك الشيء اللي في عندك، فلوس ولا تليفون ولا ما تجابدش معاه. التليفون راه انت اللي دايره ماشي هو اللي دايرك، ماشي شي اللي تجابدتي معاه ويجبد ويعطيك لوجهك ولا ويخسر لك وجهك ويخلي لك الصفه ديالك معيبه. اللهم يدي التليفون الانسان بحال هذه المسائل اللي داروها معاه الله يعاون ديها ليه باش تخرج، لحقاش السلامه الصحيه ديالك هي اللي عندها الاولويه. اما داك الشيء اللي غيشفر الفلوس ولا هذه، هذاك الشيء كيتعوض، الصحه ما كتعوضش. انسان ما باقيش يتعنت بحال في هذه المواقف مع هاد الناس الخارجين على القانون، لحقاش تيكون مقرقب، تيكون فقيد الوعي، يقدر يخرج لك على حياتك، يقدر يقتلك، يقدر هذه. اللهم يدي داك الشيء اقل الاضرار، الله يعاون اللي جات في الفلوس الله يعاونها. ماشي كنشجع ولكن حفاظا على السلامه ديالك. راه شحال من واحد راه صادفنا هذه الحالات، شحال من واحد كيقاوم مجرم تيجبد تيضربو
كاين اللي مات كاين اللي ما ماتش، وهذاك اللي كيقول لك هز اخويا دي كلشي تيدي وتيمشي، هو راه غيدي لك هو راه غيدي قاومتي ولا ما قاومتيش، اللهم ما نقاومش، نحافظ على راسي. هذه نصيحه. كاين اللي غيختلف معايا وكاين اللي غيتفق معايا. نكملوا القضيه ديالنا. قال لك ملي قاومتو الجنويه، قال لك ضربني، قال لك بقيت انا شاد غافه سميتو، قال لك بقى تيقول لي نعاود لك الجهه اخرى نعاود، قال قلت لي صافي هز اللي بغيتي، قال لك هز داك المبلغ المالي ومشى في حالته. قال لك تسدي ديك للسبيطار خيطوا ليا، قال لك داروا لي الاسعافات الاوليه وشديت شهاده طبيه، قال لك تقدمت عندكم. وفي الاخير اكدوا هذه الثلاثه كامل بانهم يرغبون في متابعه المعني بالامر امام العداله من اجل الافعال الاجراميه المرتكبه. المهم دابا عرفنا شكون، وكما قلت لكم هادو كاملين اكدوا لنا في الاقوال ديالهم على الهامش، تيقول لك راه شتي داك البراني اللي جا راه هو اللي سرقه، وعلاش تسترتي عليه؟ انت تسترتي عليه، انت هو تعدى عليك. اما هذه المسائل كنت تعاونوا معنا وعطاونا هذه المعلومات اللي كانوا عارفينها، كون وضعنا ليه حد، كون شديناه، كون تهنينا منه، ولكن بقاو تيتستروا عليه حتى تعدى عليهم، عاد ولاو كيفضحوا لاجل الجريمه اللي ارتكبها وبقاو متسترين عليه. ملي عرفنا مشينا عنده للدار، ما لقيناش، قلنا لباه ولدك فينا هو، درنا واحد الحمله تمشيطيه تما واسعه النطاق، تقريبا واحد 2 دوريات اللي خرجوا، ما خلينا خيطنا ديك الدنيا لعل وعسى باش نلقاوه، ولكن للاسف ما لقيناش. وبقات هذه القضيه هذه، درنا ليه مذكرات بحث بناء على تعليمات النيابه العامه، وبقينا مكتفين الابحاث ديالنا عليه. حتى لواحد النهار تعيط لي واحد السيد، قال لي السي حجي فلان عندكم به الغرض؟ قلت لي ماشي عندنا به الغرض، اكثر من الغرض، كنقلبوا عليه وراه عده جرائم دار. قال لك فين كاين كان في الحدود ديال منطقه النفوذ ديالنا مع واحد المركز اخر، جا الحدود باش كينقز لهنا وينقز لهنا، ما جاش، وديك البلاصه ما كانوش فيها السكان، تما كيجلس وتما تختلى وبقى هارب وبقى بعيد على الانظار ديال الناس. قلنا راه سكران وراه عنده واحد السيف قدو قداش، وراه جاي في الطريق اللي جايه من ديك البلاصه وكيتهدد. ملي سمعنا هذا الخبر تجندنا وتعبأنا ودينا جميع الآليات والأدوات اللي يمكن تعاوننا، لحقاش كنا عارفين بأن أمام واحد السيد اللي مقرقب، وكتعرفوا واحد اللي مقرقب راه كيفقد الوعي ديالو وكيدير شي جرائم حتى كيفيق، وهو ما كاينش هنا ملي كيفيق تيقول لك ناري، تيبدا يبكي، تيقول لك انا ما نقدرش ندير هذا الشيء. هذا هو الخطوره ديال هذا النوع ديال هذه المخدرات، هذه الاقراص المهلوسه، راه كانت السبب في عده جرائم. وكتلقى هذاك مرتكب الجريمه الصباح ملي كيفيق هذاك الشيء ما عقلش عليه كامل، يعني دار ذاك الفعل ماشي بالاراده ديالو، تحت التاثير ديال ديك المخدرات اللي كياكلها اللي كتغيبه. كاين اللي كيقتل والديه، شحال من واحد قتل والديه بس بسبب التناول ديال الاقراص المهلوسه ديال القرقوبي. شحال من واحد دار فعل جرمي اغتصب الاخت ديالو، شحال من واحد تعدى على الناس، شحال من واحد. وملي كتفيق، وانا تلاقيت معاهم وصادفتهم في مسار المهني، والله الصباح ملي كيفيقوا لي كيبقى يبكي، تيقول انا والله ما درت هادشي، انا والله ما نقد ندير هادشي. شكون انا راه ما عقلتش على هادشي، القرقوبي هو اللي دار لي هادشي، كانت تناول القرقوبي. هادشي اللي هذا هو الجواب ديالهم. هذا ملي نرجعوا للقصه ديالنا، ملي وصلتنا المعلومات دينا لي ماتراك الزراوط ديالنا، ودينا الاسلحه الفرديه ديالنا، السلاح الوظيفي، ومشينا العدد الكافي ديال العناصر، مشينا ب6 ديال العناصر، وحطينا الطوموبيل اتساع عليه هرسنا ولا يشير علينا بالحجر، ونزلنا على رجلينا، وتفرقنا لواحد 2 مجموعات. مجموعه جات من الطريق وجوج مجموعه جات من الطريق، حتى تصادفنا في واحد الطريق جاي سيف تقريبا قداك، غا شافنا ما هرب ما والو، بقى واقف، جمع الوقفه ديالو. الهضره الاولى اللي غايقول لنا، قال لك شوف نقول لكم واحد، واش نتوما جدارميه؟ قلنا ليه حنا جدارميه. قال لك شوف نقول لكم واحد الحاجه، والله العلي العظيم اللي قربني فيكم حتى نقسموا على 2. وكان شي شجر صغير تم في الجنب ديالو، يقول لك باش تشوفوا هذا السيف كي داير، راه صوتوا على ودكم، وكيضرب داك الربيع، وداك الشجر كان مازال صغير الشجر، غير كيقيسوا بداك السيف كيطير، يعني ماضي، راه كاين شي واحد يسالي معاه، راه يقسموا على 2 كما قال. هنا خصنا ناخذوا الاحتياطات ديالنا. هنا دخلنا معاه في حوار وبدينا كنتفاوضوا معاه، قلنا ليه شوف سميتك 2 هضور، غير غادي تمشي
وتسلم راسك سلميا وحبيا ووديا وعن طواعيه، ومريضنا ما عنده باس، ونبداوك ما بغيتيش راه المشيه راه غادي تشد راه غادي تشد غاكون هاني، راه ما غاديش نتفكوا معك فادي، بغيتي بالاضرار بغيتي بلا اضرار اختار. قال لك انا واقف واللي زغرطات عليه مو فيكم يجي عندي. انا بقينا كنهضروا معاه بثلاثه، المجموعه الاخرى جات من اللور، ملي شافونا راه تلاقينا معاه واحد من العناصر جا كيتختل مع كان تما كان الشجار وكانت الفلاحه جا كيتختل، وحنا مشادين معاه في الهضره، الاخرين ما شافوهمش اللي جايين من اللور. ها واحد منهم دخل وسط الربيع وجاي مختل باش ما يشوفوش، باش ما يثيرش الانتباه ديالو، وحنا كنتفاوضوا معاه وقلنا ليه شوف نقول لك واحد الحاجه، ما كتغلبناش انت بالسيف، ما كتغلبناش بالسيف، راه عندنا الزراوط وعندنا السلاح، وحنا مادام كثار دابا قلت لي حنا فايتينك في العدد ما غنضربوكش بالسلاح، بهذا الزراوط راه كاينه القوه المؤطره قانونا، مادام كتقاومنا وكتهددنا بالسلاح راه القانون كيخول ليا باش نشد هاد الزروطه ونبدا نعطيك حتى تطلق داك سميتو. هذه هي القوه المؤطره قانونا، عقاش ما يمكنش نلقاك انت هاز السيف وننسحب انا حيت عندك السيف، لا، هاد الامور لا اقبلها وعمري درتها في مساري المهني، وما يسمح ليش ضميري ما نعش باش نسمح في واحد مجرم حيت هاز السيف ونمشيو نقولوا حتى مره اخرى نشدو، والله ما الناس، والله ما يسمح لي ضميري، والله يكون ما يبات عندي ديك الليله تفكيت انا وياه باش ما بغى. هذا هو المبدا ديالنا الحمد لله، خدمنا بكل اخلاص، بكل ضمير مهني، بكل تفاني، بكل تجرد من الذات الحمد لله. كتعرفوا المهام ديال الاجهزه الامنيه بما فيها اخوان الشرطه والاخوان ديال رجال الدرك الملكي، راه مهام ديال المتاعب وديال المشاق وديال نكران الذات وديال ديال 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 سميتو ديال المخاطر. راه كاينه قضايا كتخرج دير فيها تدخل، شوف واش غادي ترجع ولا ما غاديش ترجع، وكنامنوا بهذه المسائل وعندنا ايمان قوي بهذه المسائل، ولكن لا شيء يهون في سبيل خدمه الوطن وخدمه الشعب المغربي، وكنفتخروا اننا خدمنا بلادنا وخدمنا الشعب ديال بلادنا الحمد لله. نحمدك يا ربي ونشكرك، وهذا ماشي افتخار، ماشي تعالي، اي واحد ممكن يسول البلايص فين دزت فين خدمت، كتعرفوهم راه اللي متبعيني كيعرفوا، وكاينين ناس كل واحد عنده ناس تما يسول عليا كي كنت. انا كنت صارم في خدمتي ما كنتفكش، بالاخص مع المجرمين، ورطب اكثر من رطب، وكنولي مصلح اجتماعي في بعض الحالات. جات مرة وراجل مدابزين كنولي مصلح اجتماعي، نولي نزوق في هذا في وجه الوليدات، كتحاولي لقيتي ما تصلح كتصلح. اما على الخارجين على القانون اللي كيتعداو على ناس اخرين وكيرتكبوا جرائم خايبه وهذه ما غنتفكش معاه انا ولا هو. والحمد لله السمعه ديالي اي واحد الا بغى يعرفها في المناطق اللي خدمت فيها، كاينه سلوان، كاين ترسين، كاين قنيطره، كاين سوق السبت، الحمد لله المناطق اللي دزت، كاين سيدي محمد الحمر، المناطق كاع اللي دزت منها الحمد لله خليت بصمه ايجابيه وخليت سمعه طيبه عند الناس، وهذا هو الربح. وحتى حاجه ما دايمه في الدنيا الحمد لله هو السمعه ديالك والكلام الطيب اللي كيقولوا فيك الناس. نحمدك يا ربي ونشكروك. نرجعوا القضيه ديالنا، هذا السيد قلنا راه ما غاديش نتفكوا معك، حنا بدينا كان نلهيو فيه. هذاك الدرك اللي دخل كنا عارفين راه دوز لنا ميساج، واحد الميساج كريبتي، يعني لهيوه انا راه غادي نتلاحى عليه. هذاك الشيء اللي دار، حنا باقيين كنهضروا معاه، انا اللي كنت كنتفاوض معاه قلت ليه راه ما غنتفكوش معك، راه غير غتمشي صحيح ولا غتمشي واكل العصا حتى نحيدوك، غنبداو نضربوا فيك حتى تحيد، حتى نجردوك من داك السلاح الابيض، لحقاش انت خارج القانون كتهددنا. وراه كما قلت لكم راه القانون كيحميك باش تخدم القوه ديال الاشخاص اللي كيبداو مقاومه تجاه افراد ديال القوه العموميه. حنا بدينا كنهضروا معاه مني منك، بقى معنا وسارح معنا ونسى راسو، تتلح عليه هذاك الدركي اللي كنحييه بحراره، ما عنديش الحق باش نقول الاسم ديالو، تلاح عليه. جاو الاخوان اللي كانوا اللور جاو تيجريو، جينا حنا كنجريو صافي، وجربنا معاه، هو شدو من يديه جمع ليه يديه كاملين باش ما ياديهش بالسيف، باش جينا حنا زيرنا ليه يديه، جردناه من السيف ودرنا ليه لي مينوط وديناه، وكنا درنا ليه صور، التقطنا ليه صور بطبيعه الحال وهو كيشهر السلاح في الوجه ديالنا وهو كيهددنا، واتقنا هذه الوضعيه وهذا الموقف اللي توضعنا فيه لكل غايه مفيده. ربما نستعملوا اثناء المواجهه مع السلاح الناري يمكن باش تكون عندنا صور واثباتات اللي نقدر نقدموها للعداله.
اللي الضروره خصك دير هذه المسائل هذه، ماشي تجي هو هاز السلاح وانت ما مصوروش. اما حاليا الحمد لله كاين الكاميرات، وكنوصي الاخوان الزملاء المزاولين بحال هذه المواقف الكاميرا ديالك تخدم، باش تي اللي جاب الله خدمتي السلاح ولا يكون عندك داكشي موثق باش تحمي نفسك قانونا. المهم هذا ديناه كان في حاله هيستيريا فاقد للوعي، ديناه لتمايا درنا ليه تفتيش امني دقيق، ما لقينا في الحوزه ديالو حتى شي حاجه. كان واحد المبلغ مالي تقريبا تكون فيه واحد الا ما خانتنيش الذاكره شي 2500 درهم ولا اللي تكون فيه. جبناه السيد ما غاديش نهضروا معاه لحقاش فاقد الوعي، والقانون كيمنعنا باش نستمعوا ليه وهو فاقد للوعي، وهو ماشي في كامل القوى العقليه ديالو. لذلك دار في الحراسه النظريه، مجرد ما دخل بدا كيصعصع علينا بقينا كنسلكوا معاه حتى ناس. الصباح غادي يفيق السيد، جبنا ليه فطار خرجناه وغنبداو معاه البحث. كنقول ليه اش درتي معنا البارح؟ والله الا كيحلف وكيبوس الراس، والله ما درت انا، والله ما نقدر نهز عليكم السيف. واش انا حمق نهز على المخزن السيف؟ واش عمري درت معكم شي حاجه الشاف؟ ياك كتلقاوني شارب وكتلقاوني وعلاش هزيتي السيف؟ قال لك اودي راه القرقوبي والله ما عقلت على شي حاجه، هذاك المصيبه هذوك المخدرات كتخرج، راه شحال من واحد قتل عائلته، شحال من واحد قتل صاحبه، شحال من واحد قتل شحال من بريء، وحتى الصباح داك الشيء اللي وقع لي انا. ولكن هذا الشيء ما غاديش يطاكي عليك، وماشي ظرف من الظروف اللي كتخفف العقوبه. ماشي حيت شربتي انت كيولي السكر ولا سميتو ظرف من ظروف التخفيف. الا مثلا عطاه لك شي واحد بدون العلم ديالك، مثلا عطاك شي واحد القرقوبيه شربها لك بلا ما تحس وبلا العلم ديالك، وانت درتي بمجموعه ديال الافعال مخالفه للقانون، ملي كتشد وكيستمعوا لك مثلا الاجهزه الامنيه البوليسيه الدرك وبان بان داك الشيء راه دار لك بلا العلم ديالك، هنا كتولي هاد السكر تيولي وهاد فقدان الوعي تيولي ظرف من ظروف التخفيف. اما الا مشيتي انت قلبتي وشريتي وشربتي بالاراده ديالك، راه ما عندكش تخفيف في العقوبه. قلت لكم ملي المهم نرجعوا للقضيه ديالنا. ملي فاق الصباح منين شريتي القرقوبي؟ قال لك اودي القرقوبي والله الا واحد السيد كنعيط ليه وكيجيبوا ليا، ما كنعرفوش. عندك التليفون ديالو؟ قال لك عندي التليفون ديالو. التليفون ديالو كنا حجزناه، عطيناه ليه جبدوا لينا. قال لك هو اللي كيروج منين؟ من واحد المدينه كانت بعيده عندنا تقريبا بواحد 30 حتى ل 40 كيلومتر. من تما كينحدر هذا المروج ديال الاقراص المهلوسه، وهذا المروج ديال الاقراص المهلوسه خصو يتشد. علاش؟ الاقراص المهلوسه راه خطيره وخطيره جدا، وكانت السبب في عده جرائم بشعه ارتكبت. مثلا راه لا اجيز استعمال ولا كان شرعا استعمال ديال سميتو ولا ديال المخدرات بحال المخدرات الكلاسيكيه، ما كديرش هذه المسائل وما كتخليش الانسان يفقد الوعي ديالو. ها المصيبه اللي داخله عندنا من برا، عندك هاد البوفه، عندك هاد الكوكايين، عندك هاد المصيبه ديال هاد القرقوبي، هما الكارثه العظمى، هما الكارثه العظمى. حتى واحد راه اما المخدرات الكلاسيكيه راه ممنوعه قانونا بطبيعه الحال، ولكن التاثير ديالها ماشي هو التاثير ديال هاد المصائب هادو اللي دخلوا لنا من برا. وكل من تواطأ مع هاد الشبكات اللي كتدخل هاد العجبادات السموم للبلاد فهو خائن لهاد البلاد، ويعرف راسو بانه متواطئ في ضرب المستقبل ديال البلاد اللي هو الشباب، لحقاش المستقبل ديال البلاد هو الشباب. كشفنا على الهويه ديالو، سولنا على داك الشيء كامل، قال لك بالفعل هذاك السيد انا اللي سرقته. وانت بديتي انت كتسرق، ما كنتيش كدير وما بقيتيش كتفعل، كنتي كتشرب وهذه الا غوتي ولا من غير هادشي ما كدير حتى حاجه. كانت عندك مشاكل مع والديك كيدعيوك مره الا جيتي شارب وحيحتي عليهم تيديروا لك التنازل وتخرج. هذا هو المجال ديالك اللي كنتي كتلعب فيه، وليتي نقصتي. قال لك اودي راه شربت اول مره داك الشيء، بان لي داك السيد ناعس. قال لك بديت كنخمم هذا راه جاي يدي الغله عند فلان. قال لك كنت شفتو عنده واحد النهار هو وياه في البلاد داخلين والو، عرفتو راه تبيع وتشرى معاه. قال لك هادشي اللي جاب لي راسي. قال لكم مشيت جردتهم الفلوس اللي كانت عنده. قال لكم مشيت في حالتي. قال لك ملي ارتكبت وفقت وارتكبت عرفت ارتكبت، قال لك وعرفت بانكم جيتوا سولتوا عليا. قال لك ما بقيتش رجعت للبلاد الدوار وخويت الدوار على ما تنسى الهضره.
قال لك بقيت كنخمم كنقول درت جريمه وحده دابا انا دابا نحيد لبنادم. قال لك داكشي علاش بقيت كنضرب. قلنا له علاش بقيتي كتضرب؟ هذا مازال براني غتستغل النقطه ديال ما كيعرفكش داكشي علاش درتي الجريمه، وعلاش مشيتي عند هادو ولاد البلاد هذاك ضربتيه حنكتيه وجردتي حيدتي لهم فلوسهم، وهو انت معروف عندهم انت والدوار كيعرفك الصغير والكبير. قال لك صافي راه واحد الجريمه درتها الشاف، الاخرين راه غادي يديروا لي الضم. وهذا نداء باش يتعاد النظر في هذه القضيه. هاد الناس اللي كيديروا التشرميل وهاد الناس اللي كيجريسيو ما خصش يدار لهم الدمج، خصو يتحيد لهم الدمج. علاش؟ هذا الشيء كيشجعهم. بحال هذا اش قال لنا؟ قال لك درت الجريمه ديال هذاك حيدت ليه الفلوس، عرفت راسي غادي للحبس، قال لك وبارك ندير جرائم اخرى راه غادي نمشي في التالي بوحده غيديروا لي الدمج، عفوا ماشي الضم، الدمج، غيدمجوا لي هاد الجرائم كامله. قال لك غنتضرب بوحده، قال لك بارك قلت بارك نحيد لبنادم الفلوس. وهذا تشجيع. يعني بحال هاد الناس هادو ما خصهمش يتدمجوا ليهم سميتو هاد عفوا هاد الجرائم ديالهم. يتعاقب على هادي ويتحاكم على هادي ويتحاكم على هادي. مازال دير مثلا دمج ليه العقوبات شي واحد اللي عنده شي حاجه اللي ما تيمش المجتمع وما كتمش الاخلاق المجتمع وما كتمش السلامه ديال المجتمع وما كتمش الطمانينه والسكينه ديال المجتمع، مرحبا. اما هاد المشرملين راه هادو راه عالة على المجتمع، ولا هاد التشرميل ظاهره، لذلك خص القضاء يدير اعاده النظر في هاد المساله هادي. هاد الناس اللي كينشطوا في هاد التشرميل درتي 5 تحاسب عليهم ب5، عطيتك في هذه 4 وهذه 5 وهذه 10 وهذه دوزهم كاملين. ما كاينش الدمج ديال العقوبه ما خصوش يكون مع هاد الناس. كيما هذا تصريح ديالو، قال لك انا درت وحده صافي غنتحكم على وحده بارك بقيت كنتعدى على البشر. يعني كاين واحد الفجوه اللي شجعته باش يرتكب افعال اخرى. نتمنى باش الناس ذوي الاختصاص ينتبهوا لهذه المساله، يوقع تعديل في هذه النقطه بالضبط ديال هاد المجرمين اللي كيقتل واللي يجريسي ولا هاد المشرملين. خصهم يتحرموا من هاد الحق هذا ديال الدمج ديال العقوبات. نتمنى الرساله ديالي توصل وتلقى اذان صاغيه. المهم اعترفنا بديك المسائل كامله، فين الفلوس صرفتها، درت ليها، فعلت ليها، هذاك الشيء اللي بقى عندي اللي لقيته عندي. جا مادام اعترف بهذه الجرائم كامله، المهم غادي ندوزو معاه للقضيه ديال هذاك مول القرقوبي. مول القرقوبي قلنا لي غادي تعيط ليه وغادي دير معاه، عيط ليه، دار معاه واحد البلاصه، درنا خطه ديالنا محكمه باش ما يفلتش من القبضه ديالنا، ولكن للاسف ما جاش. كل مره يبدل ليه بلاصه، تيقول لي ماشي ديك البلاصه الاخرى، عاوتاني في اخر لحظه كيعيط ليه كيقول ليه البلاصه اخرى، وفي الاخر ما جاش كاع، وما توصلناش للهويه ديالو، وبقينا كنقلبوا. وبداك الرقم ديال الهاتف ديالو غادي نواصلوا الابحاث ديالنا، غادي نديروا واحد الطلب. هذاك الرقم بالهاتف ديال هذا اللي كيروج الاقراص المهلوسه، درنا واحد الطلب اللي اشرتنا عليه العداله لكشف المكالمات الوارده والصادره على الرقم ديال هذا اللي كيروج هذه الممنوعات. ملي تكشفات قلبنا على المكالمات اللي كيعيطوا ليه وعندهم ومكتوبين ومسجلين في السميات ديال مواليهم، النوامر اللي مسجلين في سميات مواليهم وعندهم مكالمات مع هذا اللي كنقلبوا عليه. استدعينا واحد جوج توصلنا الهويه ديال داك السيد. ملي توصلنا للهويه ديالو ومكان المسكن ديالو، العنوان ديالو، تعلمات النيابه العامه، علموا الرؤساء الاداريين. واحد النهار انتقلنا، كان تيسكن في منطقه النفوذ ديال الاخوان ديال الشرطه، توفرت لنا المؤازره من طرف افراد ديال الاخوان الشرطه، وانتقلنا للدار ديالو وحاصرناها من جميع الجهات. وملي وصلت الاوقات القانونيه ديال التفتيش دقينا فتح مول الدار، بعد ما طلعنا على الصفه ديالنا وعلى السبب ديال القدوم، وبعد الحصول على الموافقه الكتابيه ديالو دخلنا للمسكن ديالو وبدينا كنديروا التفتيش. لقينا ولدو ناعس ما كاينش هنا، شدينا بطبيعه الحال، درنا واحد التفتيش في داك البويت ديالو حتى لقينا واحد البواطه ديال البلاستيك كانت باقا فيها تقريبا شي 54 الا ما خانتنيش الذاكره حبه ديال القرقوبي. منين كيجيك هذا الشيء؟ قال لك اودي كيجيبوا لي واحد السيد. شكون هذا السيد هذا؟ قال لك راه كيجي كيحط ليه في واحد البلاصه كنمشي عنده. قال لك هو راه كيبدل النوامر ديما
والنمره ديالي كتبقى. قال لك تيقول لي انا ملي نكون دايز من هنا جايب السلعه نفرقها، ياك لحقاش كيجي من احدى المدن المغربيه، قال لك كيدوز كاع المدن اللي عندهم فيها ناس من كيعطي لهاد البلاصه ويعطي لهاد البلاصه، قال لك هو اللي كيعيط لك، قال لك الا عيط لك بالنمره التليفون ديال هاد المره اخرى كيعيط لك بنمره اخرى، كيبدل الهاتف، ما تيخليش لذلك تعذر علينا الوصول للهويه ديال هذا السيد. تحجزات ديك الاقراص المهلوسه، المآل ديالها لحقاش مخدر اللي دخل عندنا من خارج ارض الوطن، يعني المآل ديالو الاختصاص عند من الاختصاص الناس ديال الجمارك، غادي نعطيو مقابل اشهاد للسيد الامير بالصرف لدى اداره الجمارك باش يديروا العريضه ديال المتابعه ديال المطالب ديالهم باش ترفق بالمسطره. وكنا حجزنا ليه واحد الدراجه ناريه لقيناها عنده تما في الاسم ديالو، كيستعملها في التنقلات ديالو قاصده تزويد الزبناء ديالو بهذا المخدر. تحجزت حتى هي بناء على التعليمات ديال النيابه العامه وجبناه لحقاش كان عنده محجوز، ضبطنا بالحوزه ديالو هذا المحجوز ما عنده ما يقول، درنا الاتصال، دارت حتى التدابير ديال الحراسه النظريه. وهنا كنا فصلنا جوج مساطير لحقاش حنا هنا امام اعتراض السبيل والسطو، وكاين السرقه اعتراض السبيل المتبوع بالسرقه حتى الى التهديد بواسطه السلاح الابيض، هادو جنايه، هذه جنايه. والاخر ديال الترويج ديال الاقراص المهلوسه يلاه جنحه. فصلنا المساطير بجوج، هذاك مول سميتو ملي جبناه دارت حتى التدابير ديال الحراسه النظريه وجدات المسطره ديالهم كاملين. هاد مول ترويج الاقراص المهلوسه قدمناه امام انظر السيد وكيل الملك المختص ترابيا، وكانت العقوبه اللي صدرت في حقه كانت تقريبا شي 5 سنوات سجنا نافذا، هي اللي كانت الا ما خاتنيش الذاكره على حسب المعطيات والمعلومات اللي استقيتها من الناس ديال البلاد. بقاش كنسول حقاش العقوبات خصكم تعرفوا ما كيتبعوهمش الدراكيين. راه دابا كنبغي ندير شي حلقه ولا عاد كنبدا نسول شحال باش تضرب هذاك وشحال باش تحكم وشحال هذه، لحقاش ما كنكونش نتبع شحال باش تضرب. كدير خدمتك كتوصلوا للمحكمه كتنسى، لحقاش عندك دواس اخرين وعندك مشاكل اخرى ما غتبقاش متبع هذاك. دابا ملي كنبغي مثلا قصه وقعت في واحد المنطقه خدمت فيها، عندي اصدقاء في اي منطقه وصداقات متينه في اي منطقه اللي خدمت فيها، كنعيط واش تعقل على فلان شحال باش تحكم، هو ولد البلاد تيعرف تيقول لي شحال باش تحكم. وكاين اخوان في مصالح اخرى لا داعي للكشف على البلايص فين كيخدموا، كنعيط لهم واش عقلتي على فلان جبناه عندكم وهذه ولا هذه ولا هذه، المهم يعطيني المعطيات اللي بغيتها. كنتضرب ب5 سنوات هاد خينا هذا اللي كيروج اقراص المهلوسه. وهذاك المحجوز تعطى مقابل اشهاد للسيد الامير بالصرف. هذيك الدراجه الناريه دارت في المحجز تحت تصرف السيد الامير بالصرف لدى اداره الجمارك. والاخر ديناه لا سميتو ديناه مع داك المحجوز ديالو، داك السيف ديالو اللي تقريبا فيه ما عرف شحال من سميتو من سنتيمتر يضرب به بنادم والله لا عاش. هذاك السيف المحجوز اعطيناه للسيد رئيس كتابه الضبط لدى محكمه الاستئناف المختصه ترابيا، وهو قدمناه امام السيد امام النيابه العامه. استنطقوا احد النواب ديال السيد الوكيل العام، حالوا على قضيه تحقيق، استنطقوا قضيه تحقيق، ومن بعد دار ليه الايداع. وكان راجل الملف ديالو في عده جلسات، وكان صدر في حقه واحد الحكم نهائي حائز لقوه الشيء المقضي به اللي هو حتى هو 5 سنوات سجنا نافذا. وحنا كندويو عليه علاش؟ لحقاش دار ليه الدمج ديال دوك القضايا كاملين. دار داك السيد 2 مليون، تعرض ل3 الناس تعرض عليهم، اش داروا، اش في القانون اش كاين، هذا مازال ما محكومش عليه، هذه مازال راهي جا في المحكمه، وهذه مازال راهي جا في المحكمه، وهذه مازال راهي جا في المحكمه، يعني كيتحكم عليهم ب4. يعني هنا الشروط ديال دمج العقوبه متوفره عنده، ملي توفر عنده كيتضرب في الوحده و3 كيمشيو للواد. اما مثلا كون عطيناه 5 سنين في الوحده والاخرى 3 سنين ووحده 4 سنين ووحده 3 سنين، تجمعهم تلقى واحد 20 عام، سوا غادي يغرقوا نتهناو منه. هذاك ما عنده المجتمع، ما فايد المجتمع حتى في شي حاجه. نتمنى الرسائل ديالي توصل وتلقى اذان صاغيه، ونتمنى نكون توفقت في السرد ديال القضيه، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى باش يوفقني في الرساله ديالي اللي هي التوعيه ديال المجتمع، التوعيه القانونيه والتوعيه من الاخطاء اللي طاحوا فيها وناس خوتنا ولقاو راسهم في مشاكل اللي كبيره. كنحاول نقاسمها معكم باش ما يترتكبوش نفس الاخطاء. يعني الهدف توعوي، نتمنى نتوفق في الرساله ديالي. وكما العاده دائما اغتنم فرصه باش نرحب بالمنخرطين الجدد اللي يلا التحقوا بالقناه، ونقول لهم الف مرحبا وبالاحضان بين افراد العائله الكبيره ديالنا. وقبل ما نودعكم، القضيه ديال التشرميل، قضيه التشرميل كما قلت لكم اصبحت ظاهره، وخص
اتخاذ قرارات اللي هي تكون في المستوى للحد من هذه الظاهرة اللي كتمس الأمن والأمان. نتمنى هذه الرسالة توصل. وختاما أشكركم على حسن المتابعة. إلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.